السلام عليكم حبابياتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انا اليوم جيتكم فيديو جديد تاع زلابيه نديرها لكم لكتب الله ان شاء الله. نبدو بلي زانغريديون. عندي كاس تاع ماء دافي تاع 200 مليلتر، وعندي كاس تاع 100 غرام 100 غرام تاع فرينه، ومغرف كبيره ونصف تاع زيت، مغرف ونصف تاع زيت، ومغرف كبيره تاع خميره تاع خبز، ونص مغرف كبيرة تاني تاع سكر، ومغرف كبيرة تاع مايزينا، ومغرف ونصف تاع خل. نبدو بالميلونج. كما قلت لكم عندي هاوينا الكاس تاع الماء 200 مليلتر، وعندي مغرف كبيرة تاع لا لوفير بولونجيير une cuillère à soupe، وهنا لا مواتي تاع لا كويير دو سوب تاع سكر. نميلونجو هذا لو بروميي ميلونج، نطلعوه شويه كيما هكا غير مع البلونجور، ولا كان عندك ميكسر تاني تجمي تميكسي معاها. الزلابيه اللي قلك تخمريها غادي نوري لك. لا هذه سي لا بروميير بارتي. لا دوزيام بارتي من بعد نزيدو عليها الفرينه والمايزينا. نديرو المايزينا قلت لك عندنا une cuillère à soupe با بليس، نديروها ونزيدو عليها الكاس، نخلطو شويه، ومن بعد نزيدو عليها الكاس تاع 100 غرام تاع فرينه. فوالا نميلونجو هذاك البروميي ميلونج. ما قلت لكم دروك نزيدو الكاس تاع الفرينه تاع 100 غرام. فوالا ونميلونجو pour la deuxième fois تاني. دونك هذا le premier mélange. تشوفي فيه ميلونجوه بيان. وكما قلت لك هذا الميلونج الاول اللي غادي نخليوه يخمر. تشوفي كي تولي تطلع بيان كوم يلفو. دونك هذا الميلونج اللي تشوفي طلعته نزيد عليه دروك مغرف ونصف تاع زيت، une cuillère à soupe تاع زيت ونصف مواتي. نزيد عليها مغرف تاني une cuillère à soupe تاع فينيغ. خل لازم يكون ني تاع مخلط تاع فاكهه ولا تاع يكون ناتوريل، ناتور، خل ناتور. فوالا ونميلونجو تاني pour la dernière fois. هذا صاي. دوك الميلونج هذا اللي نميلونجيه من بعد نديرو فيه ان تي بيغوار ونخلوه يتخمر مده 5 ايام ولا 10 ايام، ومن بعد عاد نعاودو نجبدوه. ما ديري ني في فريجيدير ني في كيما نقولك في حاجه، ولا خلي فيه ان تي بيغوار وتحطيه. فوالا ديري فيه ان تي بيغوار كيما هكا وتحطيه وتخليه sur le plan de travail، وتخليه pendant 5 à 6 jours. ما تحليه ما تحوسي عليه، تخليه يتخمر حتى تكمل ديك 5 jours ولا 6 jours ونجبدوه. بون دوك كي تكمل ديك 5 jours ان شاء الله نتلاقاو نكملوا لا فيديو تاعنا ان شاء الله. فوالا حبابي، السلام عليكم pour la deuxième fois. ني وليت لخواتاتي على لا روسيت اللي درناها لا ديرنيير فوا اللي جي بريباري البروميي ميلونج تاع الزلابيه. فوالا هذا اللي قلت لكم ديروها فيها بتي بيغوار ونخلوها بوندون تتخمر على برا بوندون 6 à 7 8 jours. فوالا ها هي وينا تشوفوا كي تولي. دونك شنو غادي نديرو؟ نخووها هنايا. تشوفوا كي تخلطيها هكا صاي. ها كما قلت لكم الزلابيه لازم تتخمر، ولا ما تتخمرش ما تجيكمش زلابيه. ما تحسوش بها باللي هذيك الزلابيه كيما تاع اللي برا اللي يبيعوها، هذيك اللي يديروها تاع 5 وتعاودي توجديها وديريها وطيبيها تبان كيما قالك كاين فاصون تاع الزلابيه وكاع، بصح لو غو سي با سا. فوالا تخلطي هذاك الخليط شويه داك الميلونج. لا كما كانوا بكري الناس يخمروا، لا يديروا شويه سميد وشويه فرينه ويخلطوها مع الماء وشويه خل ويخليها تخمر. وقت جدودنا ومواتنا الله يرحمهم ويصحوا عليهم
كانوا يديروا الخميره كيما هاك باش يخبزوا الخبز. هنا داكشي نديرو، نكملوا لو غيست تاع لي زانغريديون ما وريتهالكمش. بون هذاك لو بروميي ميلونج غادي نزيدو عليه دروك لو كولورون اورانج، الزلابيه تجي اورانج. عندي انايا اون بودر هاوينه، لا ما عندكش تجمي ديري تاني الكولورون اليمونتير، بصح اتونسيون ما ديريش لو كولورون اللي يكون لو غو تاع لو فروي، سينو يخسر لك الزلابيه تاعك. ها ونخلطو. هنا نديرو لا ليفور شيميك. هنا لا ليفور شيميك غادي ديري لو كار تاع لا بتيت كويير كافي. فوالا انا عندي لا بتيت كار كويير صافي، سي لو كار تاع لا بتيت كويير. غادي نوريهم لك للزوج باش تشوفي مليح ما تغلطيش. هاهي لا كويير تاع لو كافي وهذه لا بتيت كويير عليها. بون انا غادي ندير هذه صافي، سي لو كار. لا شوفيها فوالا هذا المكان باسكو ديجا انا مخمرينها ورايعه فيها لا ليفور بولونجير. لا نزيد نخلطو هذاك. وندير المغرف تاع ما زهر. هيا اون كويير ا سوب تاع ما زهر. ونخلط طول طون تميلونجي وميلونجي بيان. دروك شنو غادي نديرو؟ ندير هذاك لي ميزور اللي عطيتهم لك الاولين تاع الماء وتاع لو بروميي درت لك لا ميزور بدل لو فيغ. ها وينا كي تشوفي فيه داك لو ميم فيغ اللي عبرنا فيه لو بروميي ميلونج تعبري به كاس تاع فرينه. ها وينا كي تشوفي فيه كاس تاع فرينه. بسم الله هكا ونبداو نخلطو. فوالا كما قلت لكم حباباتي شوفوا ها هي تتحصلوا على كما قالك كاين اباري ما هي ليكيد ما هي ثقيله. فوالا كما قلت لكم هذاك الكاس تاع فرينه درته. ها وينا سي كي ديرها كيما هاك تهود لك ما هي ثقيله ما هي خفيفه، تجيك بريسك كيما الميلونج تاع لو كيك كي تصنعيه. فوالا ها وينا درك حنا اش نديرو؟ نقلع لو فوي تاعي صاي. كملي داك الميلونج تاعك تجيبي اون بوتي تكون عندها فوالا اون بوتي تاع غازوز ولا اون بوتي تاع حاجه تاع كاتشوب ولا مايونيز ولا اللي عندها هذا باش تقدي تخرجي منه لاباط البرودوي تاعك. فوالا ها هنا انا عندي دي غسلتها نقيتها نشفتها مليح. فوالا غسلتها بالحامه حامي بيان تاع الكاتشوب. درك نجيب هذا الرخ تاعي ونبدا نعمر الرخ. دوك تشوفيه هنا غادي ندور لك تشوفيه كيش يسيل. ولازم كيما قلت لكم لاباري تاعكم تجيكم بيان ليس. دروك انا عمرتها هنايا. دوك شنو غادي نجيب؟ جبت انا هذا لو فيل اليمونتير تاعي نبلع هذاك لو بو تاع لا بوتاي كيما هاك. غادي نخليها 15 مينوت لقد تخمر لي هنا كي درت لا ليفور. ومن بعد نبدو نخدموها. فوالا نخليها هنايا تخمر على غردها وعلى 15 مينوت نولي لخواتاتي. فوالا حباباتي انا وليت لكم خمرات واني حليت لابوتي كيما قلت لكم كي تجوا تحلوا لابوتي حلوها غير بالعقل سينو تطرطق لكم. اوكي دوسمون خاص تكون خامره وطالعه. حلوا البوشون دوسمون. بون انا جي سي دو بياس هاومينا زوج حبات باش نشوف الزيت الاحمالي وكاسيتهم وشفت لابوتي لا تساعدني في الديسا. سي ان بتي بو با مال مي لا بوتي ما ساعدتنيش مليح. جي با تروفي جي با لو شوا. بون غادي نبدا قدامكم نبدا نصنع لا 3 بارتي. بسم الله الرحمن الرحيم. فوالا كتشوفوا غير بالعقل كيما قلت لكم لا بوتي تاع الكاتشوب عندها واحد لو فيلتر سي با سا يخرج لي لي ترو ديسان ماشي هذاك هو. بعد تقلبيها غير بالعقل
ها تحطي قدامك هنايا لو بابي ابسورفون باش تحطيها شويه داك الزيت يشربها، ومن بعد تحطيها ديريكت في لو ميل تاعك. ديري لها الغاز ديجا ديريكت فور، ما ديريهاش تقلل ولا هكا، طيب لك بالخف هي ما تشدش. ساك سيرتو ملي ديريهم رقاق كي من هكا. فوالا هاك تشوي فيها. فوالا تحطيها هنا شويه تبرد لك في باش تبرد، غير هكا ديري لها كي من هكا، تعاودي ترفديها وتحطيها في الحسل تاعك وخليها تشرب لك مليح. فوالا خليك ما تشرب. نزيد معاكم الزاوجه. غادي نجيبها قدامي ندخلها مليح في الحسل باش ما تنقردليش ولا تتكسر لي. نعاود نقلبها. فوالا تشوفي قلت لك تتكسر، بس لازم تكوني غير بالعقل. شوفوا قدامكم تحطيها هنا في البابي تخليها. فوالا خليها مليح في الحسل وخليها تشرب. وهذيك راهي طيب منا تكمليها 5. فوالا دوك انا نكع نكملهم ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. فوالا حباباتي، راكم شفتوا الزلابيه تاع الدار، تقولوا عليها زلابيه تاع برا. انا سي لا بروميير فوا نقولها لكم. جي جامي في زلابيه، مي جي في توت مو بوسيبل تاعي باش قلت السنه ندير لكم الزلابيه لحباباتي، وجبت لا غوسيت كما قلت لكم تاع فري لي ماغازان اللي يديروا الزلابيه كيش يخدموها. فوالا هاهي وينا، شوفوا تجي خوستيونط كما قلت لكم، خاويه من الداخل. ها نزيد تشوفوا باش تشوفوا مليح، نكتب لكم كحبه تشوفوا هكا قدامكم. ها هاك تشوفوا فيد، ما معجنه ما غليظه ما والو، خاويه ومعسله. قلت لكم غيان ادير، تبعوا لي زيتاب كيما درت ديروا. راني نقول لكم ونعاود، الزلابيه تجي بغيتوها تجيكم مليحه تخمروها، ما تخمريهاش سي با لا بين تقولي تجيك زلابيه. تشوفي الديسان، تشوفي لا كولور، مي الانتيريور هو الاساس. كما قلت لكم تاكلوها بالصحه ان شاء الله، وتجربوها وان شاء الله تنشفوا فيها وترحموا عليا وتدعوا لي، وان شاء الله ربي كما قال لك نصوموا شهر رمضان بالصحه والهنا وطولة العمر كما قال لك الواحد. وان شاء الله كل عام وانتم بخير، وما تنساوش بارطاجو لايكو كومونتو كيما اللي باغيينها قولوها لي في هذا شهر رمضان نديرها لخواتاتي. اوكي السلام عليكم، على بروشين فيديو ان شاء الله.